إلا كنتي كتظن أن أخطر حاجة في دار مهجورة هي الجن، سمع هاد القصة حتى الآخر. في واحد الليلة دخل شاب مغربي لدار قديمة مهجورة باش يصورها، بعدما سمع أن آخر عائلة سكنت فيها خرجت منها بلا ما تاخد حتى حوايجها. كان داخل بوحدو ومع غير التليفون ديالو والكشاف صغير. في الأول كلشي كان غادي عادي، ولكن منين دخل الغرفة الأخيرة في الدار سمع الصوت ديال شي حد كيتنفس تحت السرير. المشكل الدار كانت خاوية من أكثر من 12 عام، والباب كان مسدود من الخارج. والأغرب من هاد الشي كامل، منين خرج من الدار رجع لدارو وفتح الفيديو اللي صورو، لقى التسجيل حاجة ما شافهاش بعينيه. كان كاين شخص واقف وراه طول الوقت اللي كان تماه. المهم القصة كتبدا مع شاب سميتو أيوب، عنده 27 سنة، ساكن في واحد المدينة المغربية. أيوب كان كيحب المغامرات، خصوصا الأماكن القديمة والمهجورة. ما كانش كيدخل البيوت بلا ما يدير شي حاجة خايبة. كان كيصور فيديوهات بالهاتف ديالو كيشاركها مع الأصدقاء ديالو. واحد النهار الصديق ديالو قال ليه: واش عمرك سمعتي على الدار اللي كاينه من بعد الواد؟ أيوب جاوبو: لا، شنو فيها؟ قال ليه: دار قديمة مهجورة منذ سنين، الناس اللي كيقولوا بالليل كيسمعوا فيها أصوات غريبة. أيوب ضحك: اش من أصوات؟ شي قطاط ولا الريح؟ ولكن صاحبو ما ضحكش، قال ليه: المشكل ماشي في الأصوات، المشكل أن أي واحد دخل ليها بوحدو من بعد ما بقاش كيهضر على داك المكان. هاد الجملة بقات في بال أيوب، ومن ذاك النهار قرر يمشي يشوف الدار بنفسه. نهار الجمعة بالضبط حوالي 10 ديال الليل خرج أيوب بالسيارة ديالو. الدار كانت بعيدة على العمران، في طريق قديم كيقطع وسط الأراضي خالية، ما كان لا ضو لا ناس لا حتى دار قريبة. منين وصل وقف السيارة ديالو بعيد شوية. الدار كانت كبيرة قديمة والنوافذ ديالها مهرسة، الباب الرئيسي كان نصف محلول. أيوب بقى واقف شوية كيشوف، قال في الفيديو: دابا أنا قدام الدار اللي كنهضروا عليها الناس كاملين، غادي ندخل ونشوف واش فعلا كاين شي حاجة غريبة. دخل، أول حاجة حس بها هي البرد. برا كان الجو عادي، ولكن داخل الدار كان البرد قوي بطريقة غريبة، بحال إلا دخلت الثلاجة. سلط الكشاف ديالو ديال الهاتف ديالو على الصالون، كان فيه كرسي قديم، طابلة مكسورة والستائر ممزقة، وعلى الحائط كانت باقية صورة عائلية قديمة. أيوب قرب من الصورة. الغريب أن وجوه الناس اللي فيها كانت مخدوشة، ماشي الصورة كاملة، غير الوجوه. قال: شكون دار هاد الشي؟ وفجأة سمع صوت من الطابق الفوقاني، خطوة مورا خطوة. أيوب سكت، رفع الهاتف ديالو وقال: واش كاين شي حد هنا؟ ما جاوبو حتى واحد. ضحك شوية باش يبين أنه ما خايفش، وقال: يمكن غير شي حيوان أو لا شي قط. ولكن في ديك اللحظة بالضبط سمع صوت واضح. أيوب تجمد في بلاصتو. الصوت كان خافت، ولكن نطق السمية ديالو بوضوح. في الغرفة الأولى أيوب ما كانش فاهم شكون ناداه. في الأول ظن أنه غير تخيل الصوت. طلع للدروج بشوية، كل درجة كانت كتسرسر. وصل للطابق الثاني، كان فيه ثلاجة ديال البيبان. المهم الأول كان محلول، والبيت الثاني كان مسدود، والثالث كان عليه قفل قديم. دخل الغرفة الأولى كانت خاوية، عليه غير السرير قديم والمراية كبيرة. منين قرب للمراية شاف الانعكاس ديالو، ولكن اللحظة قصيرة، حتى أن الانعكاس ديالو تأخر جزء من الثانية. أيوب حرك يدو، الانعكاس تحرك معه. قال: أنا غير خايف وكنتوهم. خرج من الغرفة، ولكن منين دار ظهرو سمعت صوت الزجاج كيتكسر. رجع بسرعة للمراية، كانت باقية في بلاصتها، ما وقع فيها والو. هنا بدا أيوب يحس أنه شي حاجة ماشي طبيعية. قرر يخرج، ولكن منين وصل للدروج سمع صوت الباب الرئيسي كيتسد، بوم الصوت ديالو. أيوب هبط بسرعة، حاول يفتح الباب ما تحلش. جرب مرة تانية، والو. شد المقبض بكل القوة ديالو، ولكن الباب كان مسدود من الجهة الأخرى. وهنا تذكر حاجة مهمة، هو دخل والباب كان مفتوح وما كان حتى واحد قفله. المهم ايوب خرج الهاتف ديالو باش يعيط لصاحبه، ما كانتش الشبكه، ال réseau ما كاينش. حاول يشغل الكشاف ديالو، الهاتف بقى خدام، ولكن البطارية اللي كانت 64% ولات غير 18% في اقل من دقائق. قال هادشي ماشي عادي. قرر يقلب على شي نافذة باش يخرج منها، وهو كيدوز من ممر طويل سمع الصوت ديال شي حاجة كتجر فوق الارض، جر جر جر. الصوت كان جاي من الغرفة اللي الباب ديالها مسدود، الغرفة الثانيه. ايوب قرب، قال: كاين شي حد هنا؟ الصوت توقف، بقى ساكت، وفجاة ثلاثة ديال الضربات على الباب، طق طق طق. ايوب تراجع، قال: شكون؟ ما جاوب حتى واحد. ثم جا صوت ضعيف من الداخل: حل الباب. ايوب ما تحركش. الصوت عاود: حل الباب، راه انا هنا. المشكل ان الصوت كان صوت ايوب نفسه تحت السرير. ايوب هرب من الممر ونزل الطابق الارضي، كان باغي يخرج من شي نافذه. فاش دخل لواحد الغرفة شاف سرير قديم، وفجاة سمع تنفس من تحت السرير. ايوب بقى جامد، الصوت كان واضح، شي واحد كيتنفس ببطء. ايوب سلط الضوء على المكان، ما بان والو، ولكن التنفس بقى. قرب الهاتف للارض وهنا سمع صوت: ما تخرج. ايوب تراجع بسرعه، خرج من الغرفه، ولكن وهو هارب طاح الهاتف من يده وبقات الكاميرا شاعله كتصور. الهاتف كان موجه للغرفه، ومن بعد وقع شيء ما عرفو ايوب حتى شاف الفيديو. مع الساعة 3:17 بالضبط، أيوب لقى نافذة صغيرة في الخلف، كسر الزجاج وخرج منها. كان مجروح في يديه ولكن ما حسش بالآلام. جرى حتى وصل للسيارة ديالو، ركب، حاول يشغلها، المحرك ما خدامش. حاول مرة، جوج، ثلاثة، ما خدامش. وفجأة شاف شي واحد واقف حدا الدار، شخص طويل لابس لباس غامق، واقف وما كيتحركش. ايوب شغل السيارة مرة اخرى، هاد المرة خدمات، ومشى باقصى سرعة ديالو، ما وقفش حتى وصل للمدينة. كان الوقت 3:17 ديال الصباح. المهم مع الصباح ايوب ما قال لحتى واحد شنو وقع، كان خايف الناس يضحكوا عليه. فتح الهاتف باش يشوف الفيديو. في الاول كلشي كان عادي. منين دخل الدار بان هو كيدور في الصالون، ولكن في الثواني اللي كان كيهضر فيها مع الكاميرا بان شيء في الخلفية ديال الظل ديال شخص واقف في الممر. ايوب وقف الفيديو، رجع شغل المقطع، الظل كان موجود. رجع الفيديو اكثر، كان واقف وراه. منين ايوب تحرك الظل تحرك معاه، ولكن ماشي بحال الانسان، كان كيتحرك ببطء. ايوب ظن انه شيء شخص دخل الدار، ولكن منين وصل الفيديو ديال الغرفة الثانية شاف الصدمة. كان واقف قدام الباب وكيهضر مع الصوت اللي من الداخل، والكاميرا كانت كتصور الممر. في الفيديو بان ايوب واقف قدام الباب، ولكن وراه كان كاين شخص اخر واقف قريب بزاف منه، قريب لدرجة انه كان يقدر يلمسه. ايوب ما شافوش في ذاك الوقت، ولكن الشيء المرعب ان الشخص كان كيشوف مباشرة الكاميرا. النهاية كانت صادمة. ايوب ما قدرش يكمل الفيديو، سد الهاتف، ولكن في ذاك الوقت وصلوا اشعار: فيديو جديد في المعرض. ايوب ما فهم والو، فتح الفيديو. كان الفيديو المدة ديالو 11 ثانية، ما صورو هو. الفيديو كان كيبين غرفة النوم ديالو، نفس السرير ونفس الحائط، نفس الغرفة اللي كان ناعس فيها قبل ما يمشي للدار. ايوب بقى كيشوف الفيديو، مصور في الليل، والكاميرا كانت قريبة من الارض. من تحت السرير كان كيبان جزء من وجه شخص، ثم سمع الصوت في الفيديو: خرجتي من الدار ولكن ما خرجتيش بوحدك. ايوب طاح الهاتف من يدو. في نفس اللحظة سمع صوت من تحت السرير ديالو، تنفس، نفس التنفس اللي سمعو في الدار المهجورة. ايوب ما قدرش يتحرك، بقى واقف كيشوف للسرير، ثم جاء. واحد الصوت خافت كيقول أيوب. بعدها مباشرة طفى الضو. ومن بعد ذاك النهار أيوب ما بقاش كيسكن في ذاك البيت، باع السيارة ديالو، مسح الفيديوهات كاملين، وما بقاش كيدخل حتى المكان مهجور. ولكن قبل ما يحيد الحساب ديالو نشر رسالة قصيرة: ما تدخلش لأي مكان غير حيت الناس قالوا لك راه خاوي. والأغرب بعد أشهر واحد الشخص مشى لنفس الدار وصور فيديو، وفي الفيديو بان نفس السرير، نفس الممر، ونفس الباب المسدود، ولكن في آخر ثواني بانت كتابة محفورة على الحائط ما كانتش موجودة في فيديو أيوب.